السلام عليكم. رضوان أحمد يحييكم بأجمل تحية ضمن سلسلة حكايات أغاني يمنية وتلبية لطلبات بعض المتابعين الكرام. سنحكي لكم اليوم قصة قصيدة أغنية يا حمامي أمانه ما دهاك، وهي قصيدة عمرها أكثر من 200 عام، صاغ كلماتها الشاعر أحمد عبد الرحمن بن يحيى الآنسي. قصيدة ردد غناءها أساطين الطرب وسلاطين الغناء في اليمن قديما وحديثا، حتى أضحت من روائع كلاسيكيات الغناء الصنعاني الحميني. فإلى القصة نمضي. يحكى أن هناك عاشقا مغرما بفتاة جميلة تمتلك صوت عذب ورخيم، وفي يوم من الأيام أعلمته بأنها سوف تحضر حفلا للأمير مع بعض أترابها. خاف العاشق الولهان وتوقع بأن مصيبة ما سوف تحل على محبوبته في حال ذهابها، لعلمه بفساد وفسوق ومجون ذلك الأمير. خشي عليها من ذلك وأن توقع نفسها بالمهالك من حيث تدري ولا تدري، وحاول إثناءها عن عزمها بشتى الوسائل، لكن شاءت الأقدار ألا تستمع لنصيحته بعد أن أكدت له بألا يقلق عليها وأن الأمر ليس بالسوء الذي يظنه. ذهبت، وهناك رآها الأمير فافتتن بجمالها وحسنها وبصوتها العذب، وفي لحظة ما استفرد بها على غفلة من الجميع وعرض عليها الزواج، فرفضت ذلك، وما كان منه إلا أن أقدم على اختطافها محاولا إجبارها على الزواج منه، لكنها عاندته وأصرت على رفضها له، بل وهددته بأنها ستشكوه لحاكم أو إمام ذلك العصر وتفضحه بين الناس إن لم يدعها وشأنها، لكنه أصر على دناءته، فكان ما كان منه معها إما نكاحا وإما سفاحا بقدر ما يتخيله الراوي أو المستمع. ومع ذلك خاف ذلك الأمير من تهديدها له ومن أن تفضحه كما وعدت، فقتلها. عندما وصل الخبر إلى حبيبها الشاعر، وقف مسلوب الحيلة أمام سطوة أمير عنيد جبار، ووجد نفسه عاجزا إلا من أشعاره ليصور لنا أجمل كلام قيل في هذه المناسبة الحزينة. سبك قصيدته الحمينية في غاية الجمال والإبداع، وشاعر القصيدة قد لا يكون هو بطل القصة، وإنما مترجما لها متقمصا دور الحبيب المفجوع في ضياع حبيبته. إنه الشاعر أحمد عبد الرحمن الآنسي، شاعر بليغ في معجم الشعر الحميني ومهمله، وهو واحد من رواد وفرسان وملوك مملكة الشعر الحميني المعدودين والمشهورين في أرض اليمن. كيف لا وهو ابن الشاعر الأشهر القاضي عبد الرحمن بن يحيى الآنسي، من طغت شهرته على كل شعراء الشعر الحميني. لقد شبه الشاعر المحبوبة بالحمامة، كما شبه ذلك الأمير الظالم المستبد بالباز والذئب، فأسرد تفاصيل القصة في أبيات مكسوة بالجمال وبأسلوب شيق تكتسي حروفه الحياء والخجل والجمال والعفاف. ثم يندب الدهر الذي خانها وجرعها كأس الآلام، وماذا يفيد العاشق الندم في مثل هكذا مآل؟ شلك الباز من بين اخوته، حين عرف أن يده ساعته، لو سمع يا حمامي نغمته، كان شايف لك من قبضته، غير أجرى دمت في مبلته، أسأل الله يعمي مبلته.